سالا الفلوس اللي كانوا عنده خسرهم، حتى واحد ما كيعاونو، انت واحد من الناس اللي ما عاونوش. وقلت لك مليار و50 مليون اللي يعطوا المنتخبين في فاس، مليار و50 مليون. لا لا، قال لك كتعطيه غير 150 مليون مجلس المدينة بوحدها. 150 مليون حسبتها لك، وراه حسبتها لك ولا؟ لا، وراه هو قال لي هضره اخرى، قال لي كتعطيه 150 مليون. يجي يشوف les comptes ديالو، يجيب les comptes اذا ما دايرش l'audit. واخا شوف، ها انت شوف شوف سي شباط، انت كتقول ما دايرش، هو كيقول كداير. غدا كاين ندوه صحفية، واسمعني السي شباط، والسي شباط واسمعني واسمعني، الله يجازيك بخير، واسمعني. نعاود لك نعاود لك ونعاود لك، انا نقول لك اسمع، نعاود لك. المنتخبين فاس كلهم الحمد لله حزب الاستقلال، الجهة. شوف شوف شوف، واش هذه شي حمله انتخابية جديدة السي شباط ولا شنو؟ هو هذوك اللي دايرين حمله انتخابية. والسي شباط قال لك هو ما عندوش مع السياسة، هو كيهضر في الرياضة وانت كتدخل السياسة. اسمح لي السي شباط، الا بغيتي دير حمله انتخابية جديدة سير ديرها بلاصة اخرى. لا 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 لا، واش ودابا انت بينتي بانك بغيت تستغل هذا الشيء كامل الحملة الانتخابية، هادشي اللي كاين. هو اللي دار هذا الشيء، واش انا اللي انت اللي درتي هذا الشيء، انت اللي درتي هذا الشيء باش يلعبوا باش يفرحوا. دابا السي شباط، دابا بغيتي ما فهمتش، دابا انت بغيتي تدخل السياسة في الرياضة ياك؟ لا. انتم وعلاش كتجبد لي الاحزاب وكتجبد لي ما عرفت شنو الوصفات ديال الاحزاب؟ اذاعات مارس هما اللي تيستغلوا تيديروا السياسة. يمكن السي شباط ما كتعرفش شنو هو الاعلام. انت الا قلت هذه الهضرة فغادي نقول بانك ما كتعرفش شنو هو الاعلام. الاعلام انا نقول لك شنو هو الاعلام السي شباط، اسمح لي، الراي الاخر هو انت، وانت يا بغيت تدخل السياسة في الرياضة وانا ما نسمحش لك. لا دخلوها، c'est normal. لا اسمح لي السي شباط، لا بغيتي دير حمله انتخابية سير ديرها في بلاصة اخرى، ما ديرهاش عندنا. اليوم اللي تدافع على بناني. لا انا ما كندافعش على بناني، انا ما عندي علاقة ببناني، انا كندافع على الراديو ديالي. ملي انت غتجبد الاعلام ما نسمحش لك تجبدو. حنا دوزناك باش تقول الراي ديالك، دوزناه باش يقول الراي ديالو. كيفاش انت كتقول؟ خليني نسولك السي شباط، السي شباط ياك انت السي شباط، اسمعني اسمعني. انا كنت واسمعني اسمعني السي شباط، اسمعني. يلا انا معاك. ça veut dire quoi؟ راديو مارس كيستغل هذا الشيء اللي واقع باش يدير حشومه عليكم باش ديروا ضد حزب الاستقلال، حشومه عليكم. شوف السي شباط، السي شباط، السي شباط، انت مشيتي بزاف دابا، بان الهدف ديالك السي شباط هو حمله انتخابية، وانا ما غنكثرش معاك الهضرة وغادي نقطع عليك السي شباط، لان حنا ما كنديروش الانتخابات هنا وما كنديروش حملات انتخابية. حنا هنا كنهضروا في الرياضه. ملي انت كتهضر على الاحزاب فانا غتسمح ليا ما عندكش بلاصة ديالك هنا في راديو مارس، اسمح ليا بزاف. كنا كنهضروا معاك فاش كنتي كتهضر في المعقول، ملي بغيتي دير الحملة الانتخابية حنا عندنا مسؤولين، عندنا لا هكا قدامنا، عندنا ناس اخرين اللي غيحاسبونا، فاسمح لي بزاف السي شباط. اذا السي شباط بان الهدف ديالو من هذه القضية هذه.